واش كاين شوية توانسة ليكم تحلوا لي live وتسبوا في الجزائر، تسبوا في الشهداء، واش بيكم؟ نتوما خليتوا la police تاع فرنسا اللي قتلوا لكم وليد بلادكم، درتوا على الجزائريين. سيد رافد زوج مواس، ربي يرحمه على كل حال ويجعله من اهل الجنة وربي يصبر والديه. دوك خلونا تشوم العاطفة. شهداء شهداء، واش دخلهم في على تسبونا في الشهداء؟ ما فهمناش. حنا رانا حيين، سبونا حنا ديروا معانا حنا، والشهداء خط احمر والجزائر خط احمر باش تفهموا، خاطر الحكاية راه كلش واضح. المرحوم عنده حكاية مع مول l'hôtel، مول l'hôtel تونسي وليد بلادو، الحق وقت تاع الكرا ما باليش متفاهمون بيناتهم دراهم ولا je sais pas، خرج له قشو لبرا. تسمى السيد عنده حكاية مع مول l'hôtel، كي خرج بالمواس في وسط الجزائريين وضرب اربعة جزائريين، على ما هدرناش حنا وما دايرين الفوضى اللي كو دايرينها وراكم ديروه في الفتنة. حنا هدرنا وقلنا لا للفتنة، يعني فرنسا كي تشوف هذه الامور يتروح لها وراو عاجبهم من الحال واش صاري، surtout في les lives ليكم تهضروا صوالح ليكم تهضروا فيهم. المهم ديروا في بالكم حاجة، حنا الجزائر ما نسحقوا حتى واحد باش تفهموا، ما نسحقوا حتى واحد وعندنا كلش والحمد لله يا ربي، راكو فاهمين. ونعرفك راجل وعندك دمك حار على بلادك وليد بلادك، روح وقف في القنصليه تاع فرنسا اللي عندكم في تونس، ولا ثاني ديروا. حنا في الجزائر كي قتلونا نائل ربي يرحمه، الشرطة الفرنسية قلبوها فرنسا شعلوها. نعرفكم رجال وتجيبوا حق وليد بلادكم وكاع، شوفوا مع الشرطة هما اللي قتلوه ماشي الجزائريين. يعني راكم ديروا في فتنة وربي يطفينا الفتنة هذه، وحنا الجزائر وتونس خاوه خاوه. وهذا ال message هذا لهذو صحاب اللي ما يسبوا في الشهداء، وراني هدرت معاكم يعني بطريقة شغل احترمتكم، راكم فاهمين، خاطر نتوما راكم فتوا الحدود، تسمى غير قاريوها تبرد. اي شعلت لكم lampe تاع الحمر تاع السخانه و l'aiguille راهو طالع، غير قاريوها تبرد، لخاطر اقسم بالله يعني تفوتوا حدودكم وتكملوا فيها غير راح تندموا، راح تندموا كيما كان الحال تندموا. حنا الجزائر والله شغل ما عندناش معاكم والحمد لله، jusqu'à présent مازال ساكن تونسي وجزيري ومغربي وليبي في chambre واحدة في الغربة وعادي. يعني نتوما صحاب les lives غير حبسوا واش راكم دير.